بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا. جزى الله عنا محمدا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ما هو أهله. ما هو أهله. وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي. أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا. جزى الله عنا محمدا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ما هو أهله. ما هو أهله. وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي. أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا. جزى الله عنا محمدا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ما هو أهله. ما هو أهله. وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي. أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا. جزى الله عنا محمدا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ما هو أهله. ما هو أهله. وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي. أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا. جزى الله عنا محمدا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ما هو أهله. ما هو أهله. وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي. أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا. جزى الله عنا محمدا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ما هو أهله. ما هو أهله. وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي. أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا. جزى الله عنا محمدا. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ما هو أهله. ما هو أهله. وأفوض أمري إلى الله. وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي. أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا
صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله
وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله
أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا
محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو
هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري
إلا الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا
محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا
صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله
وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله
أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله. أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. جزى الله عنا محمدا جزى الله عنا
محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ما هو أهله وأفوض أمري إلى الله وأفوض أمري إلى الله أستغفر الله ربي أستغفر الله ربي